بقيت ايه. قلنا الوزير ولد علي راح لسعيده ودشن وما دشنش وراح اللي راح، صح. كاينه واحد الولاية عزيزه على قلوبنا كما باقي الولايات، ولاية جيجل. تحية لخوتنا في جيجل. ولاية جيجل خطر على خطر نهضروا على الرياضة ولا حياة لمن تنادي، ونقولها مباشرة، ها مباشرة. المدير تاع الشباب والرياضة ده ما على باليش، تقول ما على باليش انا كيفاه. المهم قبل ما نبداو يا الوزير ولد علي، اذا حبيت نطلعوك روح الجيجل، روح الجيجل دير زيارة تشوف العجب. هاوليك اصطاد في الميليه مساكن، تحية لخوتنا في الميليه. قبل كي تطيح الشتاء الامطار كي ولا يلعبوا ماتش حتى ينشفوا بالبوادن. هاوليك تشوفوا بعينكم. هلا قارب جاتنا الصورة برك. اسمع مليح، هذه الميليه ولا جيجل. l'équipe تاع الميليه هايليك كي ولاو راح يلعبوا ماتش ينقوه بالبوادن يا عباد الله. علاه؟ خاطر الصطاد مخروبه، مخروبه ياكل. ويا سيد الوزير ولد علي في جيجل، في جيجل الصطاد، استنى باش ما نغلطش في الاسم. اصطاد يا سيدي ربي قلنا، يا استنى يا سيدي الاصطاد ولا غير رويبح وقيل نسموه. المهم اصطاد بلا قلاليه، اخرى وقتي يا الويلي تاع جيجل يضرب دوره الجيجل ملعب رويبه حسين. هاي اطلق الفيديو، اطلق. قلنا هذه ميله، ماشي ميله، الميليه. اطلق الفيديو خلاص. هذا السطاد تاع الميليه يا معالي الوزير، كي تحش حطينا ينشفوا بالبواد البهديله. وهذا السطاد تاع رويبه حسين، تخدم ما نعرف شحال عنده. هاوليك مدقدق مازال كاع ما دشنش، راهوليك مدقدق جديد. ها جديد، ها بلي مليار، بلي مليار. السي الوزير ولد علي روح اضرب زيارة تشوف جيجل تلقاها مخروبه، تلقاها ما هاوليك سطاد خسرين عليه الملاير، مازال كاع ما تفتحش كاع، وهدرنا عليه شحال من خطره والو. لا حياة لمن تنادي يا ابن عمي، يتحرك. روح الجيجل تشوف العجب، روح الجيجل تشوف العجب. ها اسطاد، ها رويبه حسين اسطاد معروف، ولاد جيجل كاع يعرفوه. ها راه قاعد هكذا كلا الملاير. قال لك يا سيدي المسؤولين تاع الشباب والرياضة ما كاش كاع تقول كاش واحد القبيه. وكمل الفيديو ولا عاود الفيديو، عاود الفيديو، عاود خلينا نشوف، خلي الوزير يشوف، الوزير يشوف. اقرا النوي يا الولي تاع جيجل، ايه واضرب دوره الجيجل، ايه واضرب دوره والجيجل وراك تلقاها مخروبه. يا الولي تاع جيجل، ايه واضرب دوره والجيجل، ايه واضرب دوره والجيجل وراك تلقاها مخروبه. يا الوزير ولد علي واضرب دوره والجيجل، واضرب دوره والجيجل وراك تلقاها مخروبه. يا مخروبه مخروبه، يا مخروبه مخروبه. خلاص حلات له القضية هذه عجبته، قال لي نديروا ديو. المهم قلنا هذه هي، ها من الملاير يا عباد الله. ها شوف يا جماعة، هذا السطاد تاع رويبه حسين تاع جيجل تبنى بالملاير ومخروب، مازال كاع ما دجنش مخروب ياكل. يا معالي الوزير، يا سيد والي الولاية، يا ابن عمي يتحركوا، واش راكم تستناو؟ السلطات تاع الرياضة المحلية تاع جيجل تاع الرياضة راكم هابطين. زيد واحدة، زيد واحدة يا اخي باطل، اطلق عليا.